قلبي قبيح ما نجيش ونطيح. بالرغم من النجاح الواسع الذي حققته أغنية سعد المجرد هذه في غضون أيام قليلة من طرحها، إلا أنها فتحت ملفا جديدا غاب عن الساحة الفنية لفترة، وهو ملف الألحان المسروقة، إذ اتهم المجرد باستنساخ اللحن من مغني الراب الجزائري الشاب حسني. قضية ليست جديدة على الإطلاق، حيث استعار بعض الموسيقيين ألحانا قديمة وأضافوها لأغانيهم، كالملحن عمرو مصطفى الذي نقل لحن بنجابي إم سي المستخدم في فيلم الدكتاتور عام 2012 لأغنية بشرة خير الشهيرة التي طرحت عام 2014. أما الملحن محمد رحيم فقد استنسخ لحن أغنية حلوة يا بلدي للفنانة الإيطالية المصرية داليدا بشكل واضح في أغنية ويلي يا هوا، وغنتها الفنانة اللبنانية نوال الزغبي. من جهة أخرى أنتج الملحنون العرب قطعا موسيقية لم ينسها العالم، دفعت فنانين من الغرب إلى سرقتها وتأليف أغانيهم عليها مع تعديلات طفيفة، كأغنية حبيتك بالصيف لفيروز التي سرقت لتضاف على أغنية كوبابلو الفرنسية. ولم تسلم أغاني العندليب الأسمر من السرقات أيضاً، فقد أضاف مغني الهيب هوب جاي زي لحن أغنية خسارة خسارة إلى أغنية من أغانيه. بتمر ساعات بعد الوقت والروح لوجودك عطشانة. أغنية بتونس بيك للفنانة الراحلة وردة الجزائرية استعارتها المغنية الأمريكية أليا، مضيفة عليها بعض المؤثرات الصوتية لإخفاء الأساس الذي أخذت منه الأغنية، إلا أن اللحن الرئيسي يبدو واضحا في أغنيتها. ما بين السرقات الفنية أو ما يسميها البعض بالاقتباسات يضيع الجمهور، ويبقى الأهم هو اللحن الجميل والكلمة الأجمل التي تحيي الأغنية جيلا بعد جيل.